إذا أنتم مبتدئين بالكيك وحابين تعملوا هيك كيك، ليكوا قد شكله حلو. هلا صح في أغلاط، بس تعالوا خبركم كيف عملت هالكيك لأول مرة، كيك مزين. تما يكون الفيديو كتير طويل وتملوا وتاخدوا ال steps المهمين، رح اكتب لكم مقادير هيدا الكيك تحت الفيديو، تمام، بصندوق الوصف. اكيد بنترك الكيك يبرد وبعدين بنقطعه، وفيكم تكونوا عم بتجيبوهن جاهزين كمان، بتلاقوهم موجودين بالسوبر ماركت او بالافران. برجع اذكركم ونضل متفقين انه انا اول مره بعمل كيك، فانا كل ال steps اللي عملتهم مثل ما بشوف بباقي ال videos للناس اللي خصهم بعمل الكيك. حطيت كريمه بالارض تثبت اول part من الكيك، بعدين حطيت الكيك سقيته، فيكم تسقوه باي طعمة عصير انتو بدكم اياها. حطيت فواكه بالنص لانه نحن الكيك اللي خابزين فيه قالب الكيك بيجي من النص، ما عندي القالب الكامل، بيجي من النص مفتوح، كرمال هيك دهنت اول طبقة بالكريمة وحطيت الفواكه وعدت.